من فضل الله سبحانه وتعالى على عباده أن يوجد في هذا الكون وفي هذا العالم الذي نعيشه عباد لله تعالى من الصالحين ممن جمع الله فيهم العلم والعمل، ومن أولئك الرجال الفضلاء الكرماء الذين أنعم الله سبحانه وتعالى على عالمنا الإسلامي بوجودهم. فضيلة شيخ الطريقة القادرية العطارية الشيخ محمد إلياس القادري حفظه الله تعالى، فنرجو من الله سبحانه أن يبارك في حياته وأن يبارك في صحته. بارك الله في شيخنا وجعل إن شاء الله هذه المناسبة رحمة وبركة علينا وعلى العالم كله، ونفعنا الله به وبجميع عباده الصالحين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم خادم العلم وأهله عبد الهادي ابن محمد الخرسة الدمشقي الأزهري.